فيقول رسول الله، يقول ابن تيمية: رسول الله امتدح الحسن بهذا: ابني هذا سيد وسيصلح الله بين فئتين عظيمتين من المسلمين، في حين أنه لم يمتدح أحدا. شوف الاستغفال، لم يثني على أحد لا بقتال في فتنة ولا بخروج على الأئمة ولا نزع يد من طاعة ولا مفارقة للجماعة. ما أثنى على أحد في هذه الأمور. إن قلت له إن رسول الله صلى الله عليه وآله أثنى على الحسين في موارد كثيرة، يقول هذا ثناء عام. هكذا يجيبك، مع أن هذا نوع من الاستهبال أيضا، لأنه لا يصح أن يثني رسول الله صلى الله عليه وآله ثناء مطلقا عاما على شخصية يعلم أنها ستوقع الناس في الفساد كما تزعم أنت، ستسبب فسادا وشرا عظيما. يصرح ابن تيمية يقول: الحسين عليه السلام بخروجه وقتله نقص الخير بذلك وصار ذلك سببا لشر عظيم. يعني الحسين سبب بحركته شرا عظيما. زين، كيف يثني عليه رسول الله صلى الله عليه وآله ويقول كما في الحديث الذي أنقله لكم بتخريجه ومصدره بدقة: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، حسين سبط من الأسباط. هذا أخرجه جمع من أعلام أهل البدعة، منهم البخاري في التاريخ الكبير، الترمذي في سننه، ابن ماجه في سننه، أحمد بن حنبل في مسنده، البغوي في مصابيح السنة، الحاكم في المستدرك. كيف رسول الله صلى الله عليه وآله يصف الحسن والحسين بأنهما سيدا شباب أهل الجنة؟ بعد أحتاج أن أخرج هذه الأحاديث؟ لا أظن أني أحتاج، يعني الكل يعرفها. الحسن والحسين إمامان قاما أم قعدا؟ يعني أساسا معنى قول النبي صلى الله عليه وآله ووصفه الحسين بأنه إمام، معنى ذلك أنه إمام إلى الهدى، إلى الخير، إلى الصلاح. فلا يمكن أن يقودنا هذا الإمام الذي دعانا رسول الله صلى الله عليه وآله لأن نأتم به، لا يمكن أن يقودنا إلى الشر والفساد كما تزعم أنت يا ابن تيمية الملعون، وإلا لا يكون إماما، إلا أن تقول والعياذ بالله أنه إمام إلى النار، يعني يهدي إلى النار والعياذ بالله. ألك الجرأة في أن تقول هذا؟ الحسن والحسين إمامان قاما أم قعدا؟ الحسن قعد صلوات الله عليه لأن مصلحة الإسلام والمسلمين كانت تقتضي منه القعود، الحسين قام لأن مصلحة الإسلام والمسلمين في زمانه كانت تقتضي منه القيام، أي الثورة. هذا هو. وفي كلتا الحالتين نعلم بأن هذا حيث وصف من صاحب الشريعة وخاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله بأنه إمام، أي علي أن أسلم بما يصنع، لأنه إمام، أنا مأمور بأن أأتم به. فإذا كنت في زمان الحسن أقتدي به وأهادن الفئة الباغية، إذا كنت في زمان الحسين أقتدي به وأحارب الفئة الباغية. الظروف تتغير، فالأحكام تتغير، المعاملات تتغير، التحركات تتغير. حينما تزعم أنت أنه رسول الله صلى الله عليه وآله أثنى على الحسن، كان عليك أن تقول أنه أثنى على الحسين أيضا. نعلم بماذا تجيب، تقول كان ثناء عاما، لم يكن ثناء في قتال، في خروج في فتنة، في نزع يد من طاعة. مع هذا نقول إنك تستغفل الناس وتستجهلهم،
لأنه ثبت أيضا أن النبي صلى الله عليه وآله أثنى على الحسين في خروجه وبكى عليه، بل ودعا أصحابه إلى أن ينصروا الحسين إذا أدركوه. ومعنى هذا أن الحسين كان مصيبا في حركته وثورته ولم يكن مخطئا. معنى هذا أن الصلاح كان فيما فعله الحسين، وإلا لم يكن رسول الله ليدعو أصحابه قائلا ما مضمونه من أدرك منكم الحسين فلينصره في كربلاء. هذا أمر تروونه أنتم يا أهل البدعة، هذا أمر ثابت في مصادركم.